السلام عليكم البنات. السلام عليكم لي شاف. معكم فريدة من جروب سافوغي غورمونديز. كنبارطاجي معكم هذا الكور اللي انا حضرت ليه غير نهار السبت ديال الاخت شاف ديليس ام حفصه، يعني عندها ما يتقال هذه السيده. بالنسبه للشكل الاولاني اللي هو صابلي بالنوغا، بالنوغا البيضاء، داك اللي هو صابلي لتحت وفيه ديك بحال واحد الكره ديال بيضاء. في التصويره راه كيبان يعني بحال الشوكولا بحال هذا في الوسط. هذاك راه في هذاك النوغا البيضاء وفيه حتى اللوز. دونك بالنسبه الصابلي كاين فيه 150 غرام ديال الزبده، 90 غرام ديال السكر كلاصي، 30 غرام ديال بودره اللوز وملحه وبيضه، واحد ساشي ديال لافاني و267 غرام ديال الدقيق. بالنسبه للنوغا فيها 450 غرام السنيده، 125 غرام د الماء، و50 غرام د اصفر د البيض، و20 غرام د السنيده، و30 غرام ديال زبده الكاكاو اللي حنا كنشريو كتكون بحال اللون ديالها بلون كاسي، و250 غرام ديال العسل. بالنسبه للكاناش كاينه 100 غرام ديال الكريم فريش، و250 غرام ديال الشوكولاط بيض غيش، و50 غرام ديال الزبده، ومعلقه كبيره ديال الجليكوز والروح ديال النوغا. بالنسبه للطريقه ديال الصابلي، كي كنا كنعرفوا كيفاش كنجمعوا الصابلي، كنجمعوا داك الصابلي بالطريقه المعهوده، كنبقاو نزيدوا الفرص بشويه بشويه حتى كتجمع لينا ديك الخليط. المهم خاصها ما تلصقش لنا في ديك البلون. فاش كنا كنخدموا كنخليوها ترتاح واحد 4 السوايع. ملي كتفوت هاد 4 السوايع كناخذوا ديك العجينه ديال الصابلي اللي كنسرحوها بين جوج بلاستيكات وكنقطعوها بواحد المرشم دائري مشنف. انا غنصورو لكم ونلوح لكم. وكنديروه في واحد السيليكون ديال اس دي 009 صافي. وكنديروها طيب. بعد ما كطيب كنديروا عليها داك الكاناش انا غادي نلوح لكم الطريقه ديالو. وممكن ان هاد الكاناش كتقسموه، مثلا كديروا فيه يا اما روح النوغا، اما روح الحامض، او روح الشوكولاط. المهم انت كتنسمي باش ما بغيتي. بالنسبه لديك النوغا كنعبروا واحد الكره صغيره، يعني ملي كنديروا ديك النوغا كنعبروا صغير، كره صغيره قياسها 5 غرام. كنغطسوها في الشوكولاط البيض، معاه داك الشوكولاط البيض كنخلطوا معاه اللوز كونكاسي، وكنديروها وسط داك الصابلي بعد ما كيطيب صافي. وكنديروا فوق منه لا، داك الصابلي ملي كنطيبوه كنديروا فيه الكاناش بعدا هو الاول ديال روح النوغا. هذيك الساعات كنديروا فوق منه ديك الكويره ديال النوغا. هذا البنات هذاك القطع باش خدمنا داك الصابلي باش قطعناه ودرناه في السيليكون اس السيليكون اللي هو غادي نرجع لهذا السيليكون اللي حنا قلنا اس دي 009. كنقطعوه به وكنديروه في داك السيليكون وكتدخليه الفران باش يطيب. بالنسبه للشكل الثاني هو الصابلي اللي انا حطيت في لافوتو، صابلي كوكو فاني. هذاك الصابلي اللي هو مربع المربع، وتحت منه واحد بحال الكاناش، وتحت منه عاود واحد الصابلي اخر. بالنسبه للمقادير ديالو نفس عجينه ديال الصابلي ديال النوغا البيضاء، نفس الصابلي. هاد المقادير كتخرج شي تقريبا 48 حبه. بالنسبه للكاناش كراميل كاين فيها 150 غرام د كريم فريش، 150 غرام د نيسلي عادي، 150 غرام ديال الناباج. كنديروا كلشي فوق النار، كنبقاو نحركوا فيه باستمرار، وضروري نبقاو نحركوا حتى كيبدا يغلى. كنطفيو على ديك العافيه يعني النار، وكنضيفوا اما شوكولاط بيض 600 غرام الا بغيناه كاناش بيض، الا بغيناه كاناش هذا كاناش شوكولاط كراميل كنضيفوا 450 شوكولاط نوار غيش. هنا استعملنا الشوكولاط نوار، هي استعملات الشوكولاط نوار غيش، تقريبا استعملت فيه 450 غرام. حتى كيذوب داك الشوكولاط عاد كنحصلوا على واحد الكاناش عاقد. كيمكن نستعملوها في تلصقه الصابلي، ولا نقدروا نستعملوها في اي حاجه. المهم ملي كنصوبوا هذا الكاناش كنحطوه ابار تيبرد. المهم كنديروا لا هذا الصابلي، هاد الكاناش كنديرو في دوك السيليكون عطاتو لينا بلاتي. كنديرو داك السيليكون في اس دي 009 ثم كنحطوه في المجمد. المهم انا جاي لكم. المهم في الصابلي كنشدو داك الصابلي بعد ما جمعناه وخليناه يرتاح واحد 4 السوايع، كنديروه بين جوج بلاستيكات وكنقطعوه بواحد المرشم مربع مشنف، مربع كيكون فيه دوك الشنيتيفه في الجناب صافي. كنديروا واحد
واحد نص كيكون مربع، وكيكون بحال كنحطوه في واحد طابي د سيليكون، تتكون شويه بحال مشنفه، راه هي معروفه بزاف. وداك الاخر كنخليوه عادي، ماشي بالضروره خاصنا نحطوه فوق داك الطابي ديال السيليكون. المهم ندوزو عليه شويه دلك ونبداو نقطعو باش يعطينا داك الشكل بحال مزخرف. الا درتو زوم غتبان لكم داك الصابلي بحال مدوزينو فوق شي حاجه، فوق الطابي، راه مدوزه فوق الطابي ومدوزه عليه الدلاك باش يبان داك داك الشكل هكاك داير. كروكون كوكو، كنشدو كوك كراميليزي. كيفاش كنديرو كراميليزي؟ كناخدو 200 غرام ديال الماء مع 100 غرام ديال السنيده، كنديرو فوق شي كاسرونه حتى كيغلى، كنطفيو عليه وكنضيفو 130 غرام ديال الكوكو، ثم كنحركوها وكنكبوها في واحد المول في واحد المول ولا سيليكون، وكنديرو في الفران مده 30 دقيقه على نار مهيله من تحت ومن الفوق. ومره كنبقى نحركو داك الكوك باش يولي عندنا كوك كراميليزي، راه كيطلع زوين. من بعد ليطاب الاخرى كناخذوا الشوكولات كندوبو في بان ماغي زائد بات بيسكوي كناخذوها في عند مولين الحلويات، زائد براليني ديال اللوز، زائد كوكو كراميليزي اللي كنا صايبنا كنطحنوه شي شويه بعدا وعدا كنضيفوه، زائد زبده الكاكاو مذوبه. كناخذوا كيفاش كندوبوا ديك زبده الكاكاو، كناخذوا المقله قالت لينا كنسخنوها، عادا كنطفيو عليها وكنشدو ديك زبده الكاكاو عادا كنحطوها فيها فوق منها باش تذوب. وهذا المقله حنا طافين عليها ديجا باش تعطينا ديك زبده الكاكاو دايبه، ماشي كنشعلوا عليها، ما نشعلوش عليها. صافي كنديروا الخليط كله في السيليكون اس دي 009 وكنديروا في المجمد. في المونتاج كناخذوا داك الصابلي اللي حنا درنا جهه واحده، ديك الجهه الوحده العاديه اللي ما فيها لا تشنتيف لا والو، كنوضعوا عليها دوائر الشوكولات اللي حنا درنا في المجمد، ثم الصابلي الاخر من الفوق مربع مشنف اللي كتبان فيه ديك الزخرفه ولا داك الشكل الهندسي. ثم كناخذوا شويه من الفويتين والبراليني كنخلطوهم وكنديروا غير كتزين من الفوق، وممكن تزيني باي وريضه ولا شي حاجه ديال باداموند. بالنسبه للكاناش كراميل عندنا 150 غرام كريم فريش، 150 غرام نيسلي عادي، 150 غرام ناباج، الكل فوق النار مع التحريك المستمر. ضروري تبقاي تحركي باش النيسلي ما يتحركش، كتحركي كل شيء. ملي كتسالي كتطفي البوطه، كتزيدي يا اما كتزيدي 600 غرام ديال الشوكولاط بيض الا بغيتي لا غاناش تكون بيضاء. انا خدمت بالشوكولا اولي، درت فيه 450 غرام ديال الشوكولا اولي او شوكولا نواغيش. هذه غاناش كراميل تخدمي بها لصقي بها الصابليات فريمون لذيذه. هذا صابلي موخيطو، كنديرو فيه 130 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال النيسلي، 30 غرام ديال السكر كلاصي سبيسيال اعتذر، 2 معالق كبار ديال الزيت، اصفر بيضه، 2 حامضات محكوكين يعني لوزاست، 5 العروش ديال النعناع، 370 غرام ديال الدقيق حسب الخليط. بالنسبه للكاناش ديال الحامض كاين عندنا 100 غرام ديال الكريم فريش، 250 غرام شوكولاط ابيض غيش 50 غرام ديال الزبده، قشرة حامضة ونص معلقة صغيرة ديال روح الحامض، ومعلقة كبيرة ديال الجليكوز. بالنسبة لهاد الطريقة ديال الصابلي حنا عادي كنعرفوها. المقادير، هاد المقادير كتخرج 44 حبة يعني 44 اونيتي. مهم كناخذوا 130 غرام ديال الزبده بدويه ولا انكور ولا نيوزيلاند بحال كان هي اللي كنستعملوا في هذا الصابلي. كنخليو داك الصابلي من بعد ما كنجمعوه كنخليوه يرتاح على الاقل 4 السوايع، كنسرحوه بين 2 بلاستيكات ونقطعوه بداك المرشم ديال الموخيطو. جهه كتقطع عاديه وجهه كنقطعوها وكنقطعوها بداك القطاع وكنشدو بحال الغلاقه ديال السينيال ولا شي حاجه باش كنقطعو. ديجا هاد القطاع راه عنده واحد اللعيبه الوسط دائريه كتقطعي بها صافي، وكنديروه في الفران على حراره عاديه 160 درجه من الفوق ومن التحت حتى كيطيب لينا. في هاد الاثناء كنوجدوا الكاناش الحامض، عندنا 100 غرام كريم كويسون فوق العافيه زائد الجليكوز مع قشره الحامض يعني لوزاست على نار مهيله حتى يغلى، ونطفيو النار ونضيفو 250 غرام شوكولاط بيض غيش. كنقسموا هذا الخليط على 2 قسم، كنديروا فيه كنزيدوا ليه روح الحامض وكنخليوه يبرد حتى كيبرد، عاد كنزيدوا ليه الزبده، ديك الزبده اللي هي بوماد، وكنحركوا بالضراب غير بشويه غير تدخل لنا ديك الزبده تقريبا 25 غرام ديال الزبده.
والنص الثاني كنديروا ليه واحد القهوه، كنخليوه حتى كيبرد تماما حتى هو، ونزيدوا عليه واحد 25 غرام ديال الزبده. يعني حتى كتخلطي كلشي عاد كديري لي زاغوم اللي بغيتي، وابخي في الاخر كتخليه حتى كيبرد داك الكاناش، عاد كتزيدي ليه الزبده في الاخير. ملي كيطيب عندنا الصابلي كنشدو الطرف الاول اللي مرشم عندنا عادي اللي ما متقوبش، كنديرو شويه الكاناش في داك الجهه ديال الصابلي باي نكهه بغيتي حامض، بغيتي القهوه، المهم اللي درتي. والطرف الثاني كنلصقوه فيها وكندهنوه بالغليكوز من الفوق، وكنديروا عليه حبيبات صغيره ديال بافو الشوكولا، راه كيكونوا كيتباعوا. دابا نصيفط لكم دابا التصويره ديالو باش تعرفوا. دابا ندوزو لداك الصابلي بغوطون. هاد الصابلي زوين وغزال صراحه، انا عجبني زوين، وحتى لا فورم ديالو التكستور ديالو حتى هو زوين. المهم بالنسبه للمقادير: 4 صفار ديال البيض، 160 غرام ديال السنيده، 160 غرام ديال الزبده بوماد، ملحه، واحد الخميره، و260 غرام ديال الدقيق حسب الخليط. هاد المقادير كتخرج لنا تقريبا 48 يونيتي. كنعجنوا الصابلي ديالنا عادي بالطريقه اللي ما معروفه، كنخليو 4 السوايع كالعاده. في هذه الحاله كنشدو دوك الدوائر الصغار دي ميني سيركل. كنلبسوا ليهم هاد الصابلي، يعني كل صابلي كل كره خاص تكون فيها تقريبا ما بين 17 غرام حتى ل 20 غرام. كنلبسوا لهاد لي ميني سيركل وكنطيبوهم في الفران حتى كيتحمروا ويطيبوا. من بعد كنصاوبوا داك الكاناش كراميل اللي انا عطيتكم في الاوديو بالصوت ديال الاخت ديالنا ام حفصه. كنشدو كنديرو في واحد البوش مع واحد هذا بوش دوي كتكون مسنه، ما عرفتش واش عندي هنا ولا ما عنديش. المهم انا نقلب ونصيفط لكم لا فوتو ديالها. المهم كتعطينا واحد لا فورم زوينه، انا غنصيفط لكم التصويره باش تبان لكم مزيان. صافي كنعمرو داك الصابلي بعد ما كيطيب بداك الكاناش كراميل، وكيعطينا واحد الشكل زوين صراحه، زوين، انا عجبني صراحه. بالنسبه للشكل رقم 5 ديليس كافي، هذا بحال كنقولوا عليه فينونسي، بحال كتقول. المهم عنده داك السيليكون اللي كنخدمو هو داك السيليكون ديال تيغري SF 010. راه معروف بزاف هذاك سميتو. انا نصيفط لكم دابا التصويره ونعطيكم المقادير. بالنسبه لهادو راه نفس السيليكون، ولا تقدري تستعملي السيليكون الاخر راه باينين في التصويره. بالنسبه لداك هذا ديليس كافي كنشدو 250 غرام ديال بات داموند، تكون 50% لوز. كتمشي كتاخديها هكا كتقول لي عطيني بات داموند تكون 50% لوز، حيت فيها 50 فيها 70 فيها 30. انت هنا استعملات ديال 50. المهم كتشدها كديرها في واحد الروبو. المهم كدير بات داموند كديرها في واحد الروبو ولا شي قطعه. المهم خاص تكون عندها داك الموس ديك كليك كلاك، ولا المهم اللي عندك شي روبو اللي هو ولا تيرموستار ولا سميتو كيقولوا ليه. المهم هي خدمات بالتيرمومتر ولا شنو كيقولوا ليه، انا ما عنديش، عندي غير الروبو. المهم اللي عنده الموس. المهم كنشدو ديك لاباط داموند كتفرتت في ديك الروبو، كنخليوها حتى كتفرت كتولي عندنا مرمله. كنزيدو ليها الزبده مذوبه نوازيت، وكنطحنو مره اخرى في نفس الاله، زائد البيض زائد تريمولين زائد الطحين. بالنسبه وقنا ما عطيتكمش المقادير. بالنسبه للمقادير ديال هذا الشكل كاين عندنا 4 ديال البات داموند 50%، 60 غرام ديال الزبده عاديه مذوبه نوازيت، 125 غرام بيض كتضرب وكتعبريها بالكامل حتى كتوصلي ل 125 غرام، 20 غرام ديال الترمولين، وواحد معلقه صغيره عامره بومبي ديال روح القهوه. المهم هاد المقادير كتقدري ملي كتخلطي كلشي كلك في نفس الاله، زائد الترمولين زائد الطحين. الطحين تقريبا فيه 40 غرام الطحين فيه 40 غرام 40 غرام ديال الطحين نسيتها. المهم بالنسبه لهاد المقادير كتقدري تقسميهم على 4 ولا على 2 اللي بغيتي، كل قسم كتنسميه حسب الذوق، اما نكهه لاغوم ديال السيترون ولا لاغوم ديال القهوه حسب الذوق. المهم كديريهم في ديك كديريهم في البوش وكتعملوهم في دوك المول ديال السيليكون اللي هما من الوسط مثقوبين. صافي كتخليهم واحد ما كتعمريش كلشي، كتخلي واحد الربع ديال كل وحده. صافي كتخليهم كتبداي تضربي بهذاك السيليكون باش ما تكونش عندك دوك الفقاعات، راه كلشي معروفه. صافي كتخليها بعدا واحد شويه ديك ساعه ولا ساعتين غير
باش داك يشد مزيان. صافي كديري في الفران فونتيلاتور 150 درجه مده 12 دقيقه. صافي 12 دقيقه كتكون صافي راها طابت لينا. من بعد نفس الشكل حتى هو كنديرو في داك الكحل، راه كيبان عندكم في التصويره نفس الشكل في الكحل. هذا كنديرو لاغوم ديال القهوه. المهم ملي كطيب لنا الحلوه ديالنا كنغسلو داك المول السيليكون، كنديرو فيه شويه حبيبات ديال الصوجا كراميليزي، كندوبو الشوكولاط وكنديرو معلقه صغيره في قاع السيليكون، غير معلقه صغيره بالنسبه لداك الشكل ديال القهوه. صافي كنضغطو على ديك الحلوه، ديك لاباط باطا كلاص داخله حتى في الشوكولاط، كندوبو مع باطا كلاص، ما دارتش فيه الشوكولاط، دارت باطا كلاص اللي قالت لينا. صافي كنضعو على ديك الحلوه وكنضغطو عليها باش تدخل فيها. صافي داك الشكل الكحل هذا. وعندك داك الموتيف ديال القهوه راه معروف، داك ترونسبارون، كديري الشوكولا تديريه داك سميتو راه معروف، زوقي باي حاجه، المهم باش بالك بلي راه بنكهه القهوه. بالنسبه لداك الشكل الاخر اللي هو صفر بنكهه الحامض، كنزينو بخطوط ديال الشوكولا، ندقدقو داك البيستاش شويه وكنزوقو غير من الفوق. وفي داك الوسط كنشدو الشوكولاط بيض كنديروه الوسط، وكناخدو كنزينوه بشويه الاكاجو وحده مغطسه في الشوكولاط بيض. صافي وكنقدموها. هذا كيجي زوين، حيت فينونسي وقيلا كيرجع للفينونسي تاع هذا زوين، دقسو زوين غزال كيبلاغهم. نمشيو لدابا هاد الشكل ديال فينونسي ابريكو جونجومبر. بالنسبه للنوغا عندنا فيها 80 غرام ديال الزبده، 130 غرام ديال السكر كلاصي، 50 غرام ديال الجليكوز، 50 غرام كريم فريش، 50 غرام من الفورص، و200 غرام اللوز ايفيلي، و50 غرام ديال البيستاش. بالنسبه للحشوه فيها 80 غرام ديال الجليكوز، 40 غرام ديال سنيده، 40 غرام ديال الزبده، نص معلقه صغيره ديال التريمولين، و200 غرام ديال المشماش، و70 غرام ديال الاناناس داك ديال التعسال يعني كنشيوه سيك، و30 غرام ديال السكينجبير معسل. بالنسبه للفينونسي عندنا 112 غرام ديال السكر كلاصي، 125 غرام ابيض البيض، و125 غرام ديال الزبده نوازيت، ومعلقه واحد معلقه صغيره ديال التريمولين، وواحد لافاني، و142 غرام بودره اللوز، و35 غرام ديال الفورص، بالطبع واحد القبصه ديال الملحه. بالنسبه للطريقه ديال النوغا كنشدو الزبده، السكر كلاصي، جليكوز، كريمه ديال الطياب، الكل فوق النار حتى كتذوب، نقدروا نذوبلو العناصر وكتطلع فيها الغليه حتى كتذوب لينا فوق النار حتى كتذوب العناصر وكتطلع فيها الغليه. كنطفيو البوطه نزيدو الفورص واللوز ايفيلي خضر والبيستاش مهرمش غليظ، وكنكبو كلشي في داك المول. وداك الاناناس اللي عندنا كنقطعوه حتى هو، لا ماشي الاناناس، لا باردون، غير البيستاش مهرمش غليظ، نصبو كلشي في المول. لداك العشق الاوفال عطاتنا الرقم ديالو سيليكون اس بي 017 017. العشق الاوفال كنديروه في داك المول وصافي كندخلو الفران. ملي كطيب نص طيبه يعني كنخليوها غير نص طيبه ما كطيبش كامله، كنضيفوا عليها المشماش، الكومبوت ديال المشماش، يعني كنشدو داك المشماش كلشي كيعرف كيفاش دير الكومبوت ديال المشماش والاناناس المعسل، وكنسرحوه كنسرحوا عليها ثم الفرن. يعني كنسرحوا على ديك الاوفال كنسرحوها عليها بحال شي طبقه. صافي كندخلوا عاوتاني السيليكون ديالنا للفوغ واحد شويه حتى كطيب شويه. طريقه الحشوه عاوتاني في كاسرونه كنشدو الجليكوز زائد السنيده والزبده فوق العافيه حتى كتذوب العناصر، ما كتغلاش غير تذوب. كنطفيو عليها العافيه ونضيفوا ليها تريمولين والمشماش والسكينجبير واناناس كتقطع مزيان. صافي الفينونسي ضروري يبات في الثلاجه، هاد المقادير ضروري خاصها تبات في الثلاجه ضروري. كناخذ المقادير جميعها في هذاك في الفينونسي كلها كنخلطوها جميعها، ابيض البيض لافاني الملحه بالفوي غير بداك الفوي ديال اليد والتريموني السكر كلاصي دائما الفوي، بودره اللوز الفورص، اخر حاجه الزبده نوازيط. هاد الفينونسي ضروري خاصها تبات في الثلاجه حتى الغد عاده كنديروها في السيليكون ونطيبوها، ومن بعد كنديروا عليها داك النوغا، ومن بعد الشيء الاخر. المهم هي عطاتنا الطريقه ديال النوغا وديال الحشوه عاد من الفوق داك الفينونسي كديريه من الفوق باش المونتاج. المهم النوغا في السيليكون، المونتاج ديالها النوغا في السيليكون زائد عجينه المشماش
وسكينجبير والاناناس، عاد من فوق الفينونسي، وهاتيني كتدخليها في الفرن حتى كطيب لينا ديك الفينونسي من الفوق. راه كيبان الشكل طبقات.